السلام عليكم. نحن اليوم على شاطئ البحر لنتعلم حرف الباء. باء بحر. نعم، هل أنت مستعد؟ هيا نبدأ. حرف الباء هو الحرف الثاني في الحروف العربية المتكونة من 28 حرفاً. هيا نرى معاً طريقة كتابة حرف الباء. كيفية كتابة حرف الباء؟ نكتب حرف الباء بالطريقة التالية: طبق وتحته نقطة. طبق وتحته نقطة. أحسنت. هيا نحاول مرة ثانية: طبق وتحته نقطة. طبق وتحته نقطة. جيد. كلمات تبدأ بحرف الباء. باء بطة. با بطة. بو برتقال. بو برتقال. بي بئر. بي بئر. كلمات في وسطها حرف الباء. أخطبوط. أخطبوط. حقيبة. حقيبة. خبز. خبز. كلمات تنتهي بحرف الباء. عنب. عنب. كتاب. كتاب. باب. باب. العب معنا الآن. أي كلمة تبدأ بحرف الباء؟ برتقال. أحسنت. أي كلمة في وسطها حرف الباء؟ أخطبوط. جيد. أي كلمة تنتهي بحرف الباء؟ عنب. ممتاز. الآن سوف نراجع معا جميع الحروف من الألف إلى الياء. هل أنت مستعد؟ هيا نبدأ. ألف أسد. ألف أسد. باء بطة. باء بطة. تاء تفاح. تاء تفاح. ثاء ثوم. ثاء ثوم. جيم جزر. جيم جزر. حاء حوت. حاء حوت. خاء خروف. خاء خروف.
دال دراجة. دال دراجة. ذال ذرة. دال ذرة. راء ريشة. راء ريشة. زاي زرافة. زي زرافة. سين سلحفات. سين سلحفات. شين شجرة. شين شجرة. صاد صاروخ. صاد صاروخ. ضاد ضفدع. ضاد ضفدع. طاء طماطم. طاء طماطم. ظاء ظرف. ظاء ظرف. عين عنب. عين عنب. غين غراب. غين غراب. فاء فأس. فاء فأس. قاف قلم. قاف قلم. كاف كتاب. كاف كتاب. لام ليمون. لام ليمون. ميم موز. ميم موز. نون نجمة. نون نجمة. هاء هرم. هاء هرم. واو وردة. واو وردة. ياء يد. ياء يد. لقد تعلمت الحروف العربية من الألف إلى الياء. للمزيد من الفيديوهات اضغط على الروابط التالية، اشترك معنا على قناة تعلم مع زكريا، وتواصل معنا على المواقع الاجتماعية.